FM، الكلمة ليك. بسام الحمراوي. بسام انا يعجبني خاطر c'est un excellent comédien، ومازال ما لقاش دوره، ما لقاش le bon texte، ما لقاش الخرافة الحلوه، ما لقاش الحكاية الحلوه، ما لقاش le profil الاخر. قعد يدور في شكل حلزوني، يدور غادي ما، ولكن تحس كما كنا نحكيو على الممثل الاخر اللي ان شاء الله يلقى نصوص وان شاء الله يلقى معناتها حاجات. نفس الشيء ينطبق على بسام الحمراوي. بسام كيف كيف. Cap FM، الكلمة ليك.